اذا الاخوان والاخوات، اسعد الله مساءكم بكل خير واهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو. فيديو ان شاء الله باذن الله اللي غتتابعوا معنا من خلاله جني العسل ديال زهر الليمون، اللهم بارك، وداخل فيه حتى القزبر، ما شاء الله اللهم بارك. وكنا كنعرفوا الفوائد ديال العسل ديال الليمون، اللهم بارك. فالعسل ديال الليمون معروف فيه فوائد كثيرة وكثيره بزاف. فمثلا الليمون غني بفيتامينات سي، والعسل فيه مضادات الاكسدة ومضادات حتى الميكروبات، وهاد التركيبة سبحان الله كتعزز الجهاز المناعة وكتعاون الجسم يقاوم الامراض، وكينظف حتى الجهاز الهضمي وكينظف الكبد وكيرطب حتى البشرة، ومزيان بزاف للاطفال. يكفي انكم تدخلوا المحرك جوجل او حتى الفيسبوك وتسولوا على المنافع ديالو، فتبارك الله عنده فوائد كثيرة وكثيره ما شاء الله اللهم بارك، ما شاء الله. المهم هاد العسل تبارك الله راه ديال زهر الليمون وداخل فيه حتى القزبور. المهم راه غير لابس اللبسه، النحلة راه بدا كيقلب غير منين يدوز ليا، ما شاء الله اللهم بارك. فمعروف يعني كاين بزاف اللي ما كيفهموش في النحل والعسل، غادي يقول لك علاش كيدير الدخان، فالدخان كيهدئ النحل نسبيا، والخليه كيوقع فيها خلل كانه راه كتعلم النحل الاخر، كتقول له راه هناك حريق، وكتستعد يعني تملأ البطون ديالها بالعسل. ويمكن بزاف ديال النظريات، ما شاء الله اللهم بارك. كاين العسل اخي ما شاء الله اللهم بارك راه عامر. المهم هذا اللي مختوم هنا خير كبير، راه فيه العسل تبارك الله راه عامر. هذا مازال ما عامرش كامل ياك تماما. المهم الاخوان غتشوفوا النحل كيفاش راه غير ما بقاش اللي يدوز ليا. ولو انني داير اللبسه الا ان الصوت ديالو مرعب مرعب جدا صراحة. انا كنخاف منه، عندي حساسية منه كثيرة وكثيره بزاف، لانه كيوقع لي كنبقى نحك بزاف وكيتنفخ الجسم ديالي لايام ربما يومين. ما شاء الله اللهم بارك. سلامات سلامات. عرفتو راه والله القسم الى الرعب سبحان الله، يعني راه عرفتي راه مبجد عليا كامل على الراس، راه غير الله. دابا خي عبد الكبير، شنو الدور ديال الدخان 100% زعما الا كنتي عارف؟ كيتهدن شوية وكيخرج من الخلية ديالو، من سميتو من الصندوق، كيهدن تماما. ما شاء الله اللهم بارك. تجربه صراحة تجربه زوينة، ولو انني صراحة كنخاف بزاف من النحل كما قلت لكم، ولكن تجربه زوينة تبارك الله. كتشوفوا الكاميرا ما بقاتش يعني كتبان، يعني لانه كيجري حتى على التليفون. ما عرفت واش كتسمعوا هذا الصوت ولا لا. صراحة والله الا خوفني. انتم كيف كتشوفوا الاخوان، اليوم غتعصروا عبد الكبير؟ اليوم باذن الله غتعصروا؟ نعم. ايوا باش نصيفطوا لذاك السيد اللي طلب. ها تماما، عصروا اليوم، عصر شي حاجة بعدا اليوم ونصيفطوا غدا داك السيد اللي طلب السيد ان شاء الله، وحتى الاخر حتى تعصروا على خاطرك. المهم الطوق كان complet تبارك الله. المهم هو دابا غادي يرد السمك كما كان وغادي يحيد الصندوق لتحت. هانتوما كيف كتشوفوا تبارك الله. تجي شي صندوق اخر. سبحان الله الاخوان، عالم ديال اللحن، عالم بوحده وعامر بالالغاز وعامر بالحكم وعامر، يعني لو انك يعني العلماء لحد الان راه مازال ما اكتشفوش بزاف ديال الامور في النحل. فراه سبحان الله يعني ملي كنقلب شوية على النحل كنلقى فيه بزاف سبحان الله ديال الحكم. نهز معاك خير تبارك الله، انا نهز معاك.